حب العمل الخير، الجود والكرم من سمات هؤلاء الرجال، فحسن الاستقبال وكذا روح التضامن التي أظهروها لنا تدل على سهولة المأمورية بإذن الله. السلام عليكم، اسمي وائل نقمتي صياد، نسيغ من خنشلة غير تازكاغ، أني قريد في اليد، أن نعاون الزواولة إن شاء الله، وأن نعمل الخير والعمل على ربي، والسلام عليكم. الأعمال تتواصل في الورشة، فكل المتطوعين مجندين أنفسهم لتهيئة الأرضية، فهذا الالتفاف يحسب لهؤلاء الأبطال، وهذا هو الالتفاف الذي يحتاجه الفريق في هذه التحديات. وش بيك وليدي؟ غبنوك غبنوك صح وليدي غبنوك. وش صراك الصالح؟ Accident travail. وشنو هو accident travail تاعك؟ بالعربية يقولوا له حادث عمل. اي وشنو صرا؟ Motopiqueur صباح كنا نخدموا به وبلاشا في يدي، ضر في يدي. قول والله. La clinique واش قالوا لك؟ قلت لك ما كان والو، normalement عندك déchirure. Déchirure musculaire. وتشكا كيفها؟ انور انور ورا انور راح داروا لك زوج les barres. ايه parce que انور قال لي داروا له زوج les barres. الله يبارك. ودوك واش عندنا دوك ندير؟ واش راك؟ فوتو ان شاء الله نكملوهم. تروح تريح ولا جاكي شان طفل هذا، جاكي شان جاكي شان جاكي شان طفل هذا، وروح تريح بالك تريح. لا جينا نكمل الخدمة من بعد نروح نريح. واش عندك دير دوكا؟ عندي collage. والله راه مخالعيني والله العظيم، والله راه مخالعيني، راهم خالعيني ناس تزكا. وشوف و chaque fois يجيني واحد يقول لك السلام ورحمة الله، اهلا بك الشيخ. بلدية المحمل ولاية خنشلة. ما شاء الله عليك، ما شاء الله. انت من المحمل. الله يبارك. نشكركم على المبادرة هذه اللي راكم قايمين بها. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. نشجعكم بها ما شاء الله. شوف هنا وفي المستقبل. شوف خويا، شوف خويا، انا يديروا لي résidence هنا نريح. مرحبا بك. حاب نسيكم برك كيفاش رايحين تكوليو البيتون. هكذا كيما البومبا هذه بالبيطون هذا. راح يجيب la pompe béton. Parce que عندنا malaxeur، راح الجماعة عطاونا بيطون بال malaxeur نصبوه في البومبا ويطلع فوق علاه. شوف هي la qualité تاع ال béton de préférence لو كانت تصبوها بالرافعه ب une grue mobile. هي عندنا رافعه اذا كان ممكن تحبوا نحطوها تحت التصرف تاعكم ما كان. الله يبارك الله يبارك. كيفاش رافعه؟ كيف ما فهمت؟ Grue بال godets تاعها. D'accord، هذيك اللي ترفد هكذا وتجي وتحطها. ما شاء الله. البيطون تكون مليحة خير من اسمه. هذاك généralement يكون liquide، يكون فيه liquide بزاف و تسمى ينقص la dose تاع يعطيك la dose تكون شوية ناقصه. نحتاجوك في les poteaux، مرحبا بك عندنا حنا. وال dalle ما نحتاجوش dalle. Dalle نخدموها ب la girafe، c'est impossible نخدموها. لازم نجيبوا la girafe، تعرف la girafe؟ شي واحد عنده la girafe، هذيك اللي عندها يد كبيرة هكذا شايف اسمها la girafe هذيك. ولا دوك نشوف اذا كان شوف مبدئيا كاينه رافعه ان شاء الله. Déjà بارك الله فيك على هاد l'idée هذه. زيد كش ما تلقانا une girafe خير. Une girafe ما كاين حتى مشكل، نشوف ترى ونشوف الحباب. نحيها من راسي. نحيها من راسي. ربي ان شاء الله. خلاص نحيها من راسي باذن الله. صالح خذ ال contact ديالو، la girafe نسحقوها يومين. تتواصل الحيوية وإتقان العمل وذلك خطوة بخطوة، فحضور الخرسانة وبداية وضع القاعدة الأساسية للمنزل من طرف الفريق وكل من فيه ذرة خير من هؤلاء المتطوعين المنغمسين في عملهم وتحضير ما يجب تحضيره بهدف تسريع وتيرة العمل، فتضحيتهم تتواصل إلى ساعات متأخرة من الليل.